بسم الله الرحمن الرحيم. المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم تحية الإسلام وأرجو لكم دوما الصحة والعافية. أرحب بعنايتكم في رحاب هذه الحلقة الجديدة في برنامج مع اللغة العربية من قناة سلام الإعلامية المباركة. في هذه الحلقة مشاهدي الكرام تتابعون موضوعين. الموضوع الأول سنتحدث فيه عن النقد كجانب معرفي في اللغة العربية، وفي جزء أخير سأستعرض لكم مقالة كتبها الأستاذ فواز شوك رئيس تحرير مجلة الوسط الأسترالية هنا، وعنوانها غزة ورسالة الإنسانية. أولا نبدأ بالموضوع النقدي، وهي دراسة ارتأيت فيها أهمية لغوية، وهي نقلا عن مجلة العربي الكويتية. ومجلة العربي تعتبر واحدة من المراصد الثقافية، المراصد اللغوية التي تعنى بمسألة الثقافة وتحديدا اللغة العربية، وهي من المجلات العريقة طبعا، ومن منا لا يعرف المجلة الشهيرة. نشر في عدد من أعداد المجلة، وفي العدد 768 تحديدا في صفحة أدب ونقد. عنوان هو حميد الحمداني يقول فيه: النقد بناء للمعرفة. يقول في مقالته: تتوخى هذه المقالة كشف الخطاب النقدي عند الناقد والمترجم والأديب المغربي الدكتور حميد الحمداني، انطلاقا من مدخلين مهمين. المدخل الأول يهم استحضار المشروع العلمي العام للناقد حميد باعتباره مشروعا نقديا خلق تميزه النوعي بمنطلقاته وآفاقه الإبستمولوجية. والمدخل الثاني يخص الاستدلال بنموذج نقدي كاشف للتجربة النقدية المتميزة التي شيدها الناقد بنقده المؤطر برؤية إبستمولوجية وبفلسفة إنتاجية. رقم واحد: جدلية النقد البناء الإبستمولوجي. يستهدف النقد الأدبي الجاد والمسؤول تشييد معرفة نوعية تخص النص الأدبي أو تهم الخطاب النقدي. لهذا فإن النقد يصير مطالبا بتفعيل آليات الشرح والتفسير ومقومات التفكيك والتأويل، وكل ما يدعم رهانات النقد الإبستمولوجية والمنهجية واستراتيجياته الفكرية والثقافية. يتبدى النقد إذن كينونته معرفية مؤطرة بديناميكية تحاورية، حيث تجد استراتيجيات المعرفة غذاءها الروحي الأهم في التحاور في الفعل والتطبيق، وبين التواصل والتبادل، وبين التفكير والنقد. إدغار ميون يقول إنه التصور الذي يؤطر الممارسة النقدية عند الناقد المغربي الدكتور حميد الحمداني. هكذا يتجلى عنده النقد فاعلية معرفية، فيقوي تراكمه منظومة الحوار البناء مع النص، سواء كان إبداعيا أم نقديا. بهذا المعنى فإن التحول الدائم للمشاريع النقدية في طبيعتها التقويمية وبنائها المعرفي يكشف عمق التحولات التي تميز خطاب النقد ونقد النقد عند الباحث الحمداني. بهذا المعنى فإن التميز النوعي لخطاب نقده نابع من سيرورة النقد المؤطرة برؤية معرفية حوارية، ومن تشكله ضمن وجود إنتاج أبستمولوجيا. يتضح أن النقد بناء معرفي، سواء في شرحه للنصوص
وتفسيرها، أم في بنائه نسقا أبستمولوجيا يمكن استثمار مكوناته الخاضعة لبنائه في إطار منتظم لدراسة خطابات إبداعية ونقدية. وبذلك يظهر حسب بول أميرستونغ الناقد الحمداني على صلة وثيقة بالتصور الذي يرى أن النقد الأدبي مشروع عقلاني. مشاهدينا الكرام، هذه قناة سلام الإعلامية المباركة، وعبرها تتابعون حلقة جديدة في برنامج مع اللغة العربية. ثم ماذا عن الاستراتيجية النقدية؟ ينتمي الإنتاج النقدي للباحث والناقد المغربي الدكتور حميد لهذا السياق المعرفي، سواء كان نقدا مرتبطا بالبحث في نظرية الأدب وأجناسه المختلفة وتفريعاتها النوعية، أم كان نقدا متصلا بتحليل النصوص الأدبية ودراستها وتأويلها وبناء أبعادها ودلالاتها. لهذا فإن الاستراتيجية النقدية عند حميد تحكمها خلفيات معرفية، ما ينعكس على المقاربة التحليلية للنصوص، فتتبدى مؤطرة برؤية منهجية ومؤسسة على بنية مفاهيمية ملائمة، مما يصيرها مقاربة أبستمولوجية قوامها القراءة الحية، من منطلق أن القراءة الحية فهي تقرأ في النص المختلف عن ذاته ما يختلف في الوقت نفسه عنه. إنها قراءة تكون ممكنة، أعني فاعلة منتجة في الاختلاف عن النص وبه أو له. إنها القراءة المقترنة بالسرد الروائي والقصص، مغربيا كان أم عربيا أم عالميا. يقوم الخطاب النقدي إذن عند الناقد حميد على سلطة الالتزام المنهجي وتجاوز الفكر الأيديولوجي الذي تحكم في خطاب النقد الأدبي ونقد النقد الأدبي لفترة طويلة. لذا فإن السلطة الأبستمولوجية أطرت فعل الناقد، فدشن مساره النقدي ومسار النقد المغربي والعربي بمنجز نقدي تجاوز التفسيرات الضيقة والمحددة للنقد بخلفية سوسيولوجية وحمولة أيديولوجية، أو من أجل تحليل سوسيابنائية للرواية المغربية ورؤية الواقع الاجتماعي في التنظير والممارسة. دراسات في الرواية المغربية: النقد الروائي والأيديولوجي، القراءة وتوليد الدلالة. يظهر في ذلك أن النقد عند حميد صار مؤطرا برؤية معرفية علمية باعتبارها بديلا للرؤية الأيديولوجية التي أطرت النقد والنقاد في مرحلة السبعينيات وما قبلها. إن هذا التحول في الممارسة النقدية سيتعمق لحظة تقديم رؤية مغايرة للمناهج النقدية المتداولة، مثل النقد التاريخي، والنقد التاريخي في الأدب رؤية جديدة. والنقد عزيز المشاهد وعزيزة المشاهدة، النقد النفسي زي النقد النفسي المعاصر، تطبيقاته في مجال السرد، والنظرية النقدية، الفكر النقدي الأدبي المعاصر، مناهج ونظريات ومواقف. النقد الأدبي المعاصر واقع وآفاق، أو أثناء استثمار الناقد للمناهج والنظريات الجديدة في تحليل النصوص والخطابات، مثل البنيوية، أي أبنية النص السردي من منظور النقد الأدبي، والتأويل الواقعي والخيالي في الشعر العربي القديم نحو نظرية منفتحة للقصة القصيرة جدا، قضايا ونماذج تحليلية، القصة القصيرة في العالم العربي، ظهور بنائية ودلالية، وشعريات الخطاب، أي كتابة المرأة من النموذج إلى، أي من المونولوج إلى الحوار،
والسينمائيات وغيرها. لقد وظف الناقد حميد النقد الأدبي إذن ضمن سيرورة إنتاجية قيمية، لأن النقد عنده يقوم دائما على الملائمة المعرفية والانتظام المنهجي، وبالتالي فالنقد عند الباحث صار مؤطرا بقيم التنوير والتغيير، ونعني بها تنوير القارئ بالتحولات التي تمس تطور مناهج مقاربة للنصوص الإبداعية والنقدية، وتغيير عاداتنا في قراءة تلك النصوص. يمكنك أن تنظر العنوان الفرعي لكتاب القراءة وتوليد الدلالة. إن ذلك يرتهن بالاستناد إلى رؤية علمية نسقية تجاوزت عماء الأيديولوجيا والعشوائية. إن هذا ما تجلى في النقد ونقد النقد الأدبي عند الباحث، فتبدى عنده محكوما بالخلفية الأبسيمولوجية، مما يصيره نقدا بناء وموضوعيا، كما تراءى في أعماله المتصلة بهذا المجال المعرفي النوعي، منها سحر الموضوع، نقد النقد، والنظريات الأدبية والنقدية، المعرفة والسلطة، نخلص من النقد من الرؤية الأيديولوجية، وشيد معرفة خلاقة، فصار للباحث أي الباحث ممتلكا لصفة الناقد التنويري، على اعتبار أن الناقد التنويري هو ناقد موضوعي تعتمد موضوعيته على مبادئ أساسية، لكن ضمن موضوعيته الوحيد هو مساءلته الدائمة للأعمال التي يقوم بنقدها، والأصول التي ينطلق فكر التنوير نفسه منها، سواء في صيغة الموروثة أو في صيغة المحدثة كما يقول جابر عصفور. أيها المشاهدون الكرام، لا نزال نتحدث عن النقد عند الكاتب المغربي الدكتور حميد الحميلتي، وفي عنوان فرعي منطلقات منهجية يقول الكاتب: لم يكتف الناقد حميد الحمداني بإنتاج النقد على أسس أبستمولوجية، بل عمق نشاطه النقدي بالترجمة مثل معايير تحليل الأسلوب وكتب أخرى، وبالتفكير النقدي في الترجمة، أي الترجمة الأدبية التحليلية، ترجمة شعر بودلير نموذجا. وبهذا فقد قام الناقد المترجم بدور معرفي مهم في دعم خطاب موازي للإنتاج النقدي الذاتي، لأنه وجه القارئ للوعي بالمكتسبات النوعية المحققة في سيرورة النقد العالمي، ويدعم دينامية الانفتاح على النقد في الجغرافيات الإنسانية المختلفة. بهذا المعنى فإن الالتزام المعرفي في إنتاج النقد أو الإقدام على ترجمة نماذجه الرائدة والنوعية أسهم في كشف قيمته التنويرية وفي ترسيخ وظيفته الإبستمولوجية. برز ذلك حين سعى الناقد حميد الحمداني إلى الجمع بين تحليل النصوص الأدبية والنقدية، أي انتقل من دراسة النص الأدبي، الشعر والرواية والقصة، وتأويله إلى الاشتغال المعرفي على النقد والترجمة. لقد تحقق ذلك بمنطلقات منهجية واضحة، وبجهاز مفاهيم مناسبة، وبنية لغوية ملائمة للنص أي موضوع النقد، وبأفق معرفي قوامه بناء معرفة ممتدة للنص والنقد والعالم. 2. إنتاجية النقد الترجمة من التحويل إلى التحليل. يقوم الالتزام أي التزام الناقد حميد الحمداني بالخلفية الأبستمولوجية في بناء خطابه النقدي، مما انعكس منطلقا على ممارساته النقدية المتصلة بالترجمة، فنظر إليها بوصفه ناقدا وليس مجرد مترجم.
ضمن هذا الإطار الإبستمولوجي سيكون تعامل الناقد حميد الحمداني مع الترجمة من منظور نقدي على أسس علمية منطلقا للإنتاج، أي لإنتاج كتاب الترجمة الأدبية التحليلية، ترجمة شعر بودلير أنموذجا. ويعد هذا المنجز النقدي نموذجا نوعيا بمنطلقاته وبنائه ومعاييره المعرفية في دراسة الترجمة وتقويمها والنظر إليها من زاوية التحليل، وليس الاكتفاء باستحضار وظيفة التحويل من لغة إلى لغة أخرى. هكذا يظهر أن كتاب الترجمة الأدبية التحليلية صدر عن ناقد ومترجم يمتلك تصورا نظريا واضحا بوظيفة الترجمة ووعيا عميقا بكيفية التفكير فيها نقديا عبر بناء منهجي مضبوط. وكانت الغاية الكبرى للكتابة هي صياغة إطار منهجي عام يساعد على تحليل الإبستمولوجي للنص المترجم وفق معايير منهجية دقيقة وجهاز مفاهيم ملائم وبنية لغوية مناسبة. فما المقصود بدءا بالترجمة التحليلية؟ ما موضوعها وما أهدافها وما الإجراءات المنهجية لتحقيقها؟ في التحليلية يقول الكاتب: ترجمة شاعر بودلير أنموذجا للناقد حميد الحمداني بالبحث في نوع خاص من الترجمة، وهي الترجمة الأدبية الشعرية. لهذا فإن الكتاب في مجمل محتوياته مرتبط بقضية ترجمة شاعر شارل بودلير بطريقة إبداعية نوعية يصطلح عليها الناقد بالترجمة التحليلية. إنها الترجمة التي تتجاوز مستوى تحويل النص الشعري من لغة، أي لغته الأصلية، إلى كانت طبعا اللغة الفرنسية، إلى تحليله، فتصير بوجيه بترجمة شعر بودلير فعلا معرفيا وإنتاجا إبداعيا جديدا. هذا النموذج من الترجمة الذي يقترحه الحمداني لترجمة العمل الإبداعي الشعري يكتسب قوته النظرية والإجرائية من آفاق الإبستمولوجية، فتصير مقترنة بأفقين معرفين ولدتهما الممارسة الأنموذجية للترجمة الأدبية في السياق الأكاديمي. الأول غايته تحويل الترجمة إلى ممارسة معرفية تستخدم جميع آليات التفكير المنطقي والإقناعي والتحليلي، والثاني هدفه النظر إلى الترجمة الأدبية باعتبارها ممارسة إبداعية. ويتضح عزيزي المشاهد أن ترجمة الشعر ليست عملا بسيطا، لأن المترجم ملزم بالاستجابة لقواعد الترجمة ومعاييرها من جهة، ومراعاة الطبيعة الإبداعية المركبة للنص الشعري من جهة ثانية. بهذا المعنى فإن مترجم الشعر يتجلى ناقدا في ترجمته، فيشيد خطابه على أسس علمية وسياقية. الأفق المعرفي إذن يعتبر حاسم في تطوير الترجمة الأدبية، لأنه يجعلها تستبدل التحول بالتحليل. من هنا فإن غايات الناقد الإبستمولوجية تعززت بهدف منهجي مثل نقله نوعية في كيفية ترجمة الإبداع الشعري. قال: هدفنا من كل هذا هو خلق منهجية جديدة في الترجمات العربية للشعر المكتوب بلغات أخرى، وفي مقدمته الشعر الفرنسي. هنا تتأسس الترجمة الأدبية عند حميد الحمداني إذن على تحويل الإبداع الشعري وتحليله والأدبي عموما، لكن بخطوات منهجية منتجة معرفيا، فتصير أنموذجا في الترجمة. وبالتالي فإن غاية الناقد تتجاوز اقتراح
إطار معرفي لترجمة الإبداع الشعري إلى اللغة العربية نحو العمل على تعميم الأنموذج الذي يسعف في الترجمة الأدبية. إن هذه المنهجية تعتمد أساساً على ضرورة جعل الترجمة التحليلية حاضرة في حقل ممارسة الترجمات العربية. إن الإلحاح على اعتماد الترجمة التحليلية تولد من التجربة المعرفية المنتجة أثناء ترجمة شعر بودلير مثالاً. وبهذا المعنى فإن الترجمة التحليلية فعل معرفي ومنهجي عميق يستقي أهميته من عنصرين اثنين. الأول، تحكمه رؤية أبستمولوجية ذات غاية تنموية أساسها إرساء دعائم معرفية لتطوير ترجمة الإبداع بشكل خاص. والعنصر الثاني، تؤطره رؤية أبستمولوجية بأفق يبدأ بفعل وينتج غايته، تجاوز المعايير المدرسية والشكلية التي تقدم عادة في دروس الترجمة، أي تقدم بالمدارس أو في معاهد الترجمة الحالية بالعالم العربي. ويكشف النزوع المعرفي المنهجي للاعتماد على الترجمة التحليلية أثناء ترجمة الإبداع الشعري إلى اللغة العربية عن استراتيجية معرفية تعمق الوعي بفعل الترجمة وبالإبداع المترجم، والعمل على كشف جوانبه الجمالية والدلالية المختلفة بممارسة يضاف فيها النقد والمعرفة والإبداع. إن هذا يتطلب مترجما نوعيا فيؤسس للأنموذج الذي يتجاوز الفهم الاختزالي للترجمة بكونها تحويلا صوب فهم مغاير ينظر إليها باعتبارها وتحويلا وتحليلا. أيها المشاهدون الكرام، قدمت لكم في الجزء الأول من حلقة هذا اليوم في برنامج مع اللغة العربية من قناة سلام الإعلامية المباركة مقالة جاءت تحت عنوان حميد الحمداني: النقد بناء للمعرفة. هنالك طبعا، وذلك نقلا عن مجلة العربي الكويتية، هناك من يمارس النقد فقط للنقد، وهنالك من لا يعترف بالمدارس النقدية، ولكن أن يكون النقد بناء للمعرفة هذا في غاية الأهمية. ولماذا حاولت أن أقرأ من هذه المجلة؟ لأننا في المجتمع الإريتري عندنا إشكالية الترجمات من لغات إلى لغة أخرى، وربنا سبحانه وتعالى وهبنا 9 لغات. صحيح اللغات التي يتفاعل بها المجتمع اليوم في حدود 3-4 لغات، وكل هذه اللغات تحتاج ترجمة منها وإليها. وفي مسألة الترجمة، ودعك من النقد، حتى في مسألة الترجمة نحن لم نؤسس لمدرسة إريترية تعنى بمسألة الترجمة. وفي الترجمة تلاقح الأفكار وتبادل الآراء وشكل من أشكال بناء الحوار الوطني من خلال الترجمات من هذه اللغة إلى اللغة الأخرى. أنا إن شاء الله في برامج قادمة سأتحدث إشكالية الترجمات في اللغات الإريترية، سواء كان مني أو ممن أستضيفهم إن شاء الله في هذا البرنامج. فاصل قصير مشاهدي الكرام، وأعود إليكم في الجزء الثاني من هذه الحلقة في برنامج مع اللغة العربية. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواصل ما تبقى من هذه الحلقة في برنامج مع اللغة العربية. وكما نوهت في مدخل الحلقة، سنخصص هذا الجزء للحديث عن غزة، وذلك نقلا عن ما نشره أستاذنا وصديقنا هنا في أستراليا
الأستاذ فواز شوق، وهو من لبنان الشقيق، وهو رئيس تحرير مجلة الوسط الأسترالية هنا في مدينة ميلبورن. وقد ارتأيت يعني تغطية لما تشهده تلك الأرض العزيزة، غزة الحبيبة وفلسطين بشكل عام. فقد كتب الأستاذ فواز شوق، وهو شاعر مجيد، وإن شاء الله في يوم نستضيفه هنا في هذه القناة المباركة، وهو صحفي محترم. نقول له شكرا أستاذنا فواز شوق. ومقالته جاءت تحت عنوان غزة أنين الإنسانية. قال في مقالته: هل بحثت يوما عن الإنسانية بروحها وجسدها وضميرها ووجدانها ومعانيها الحقيقية والشاملة ومنظومتها الأخلاقية والخلقية وتطبيقاتها العملية؟ ما عليك إلا أن تفتح الشاشة لتجدها أمام ناظريك. واستطرد يقول: إنها غزة، غزة الصامدة. نعم، إنها غزة الصامدة الشامخة رغم كل الجراحات. نعم، إنها غزة الصامدة رغم الجراح، الشامخة رغم الخراب، الثابتة رغم الدمار، المتماسكة رغم المجازر، القوية رغم الصعاب، المنتفضة من تحت الركام. إنها الإنسانية كلها، وشعبها هو روح الإنسانية الذي ينبض بالحياة والنشاط والعزة والكرامة. شعب عزيز صابر كأيوب، قاهر للظلم، منتصر للحق، متأقلم مع الويلات، متكافل متكاتف عند المآسي، محب للحياة في غمرة الموت والقتل. شعب، أي شعب غزة، هو روح الإنسانية الذي أيقظ شعوب العالم من ثباتها وغفلتها، وهو ضميرها الذي هز ضمائر الأحرار في العالم، وهو وجدانها الذي حرك وجدان أهل الإنسانية جميعا على اختلاف أعراقهم وأديانهم وثقافاتهم، ووحدهم ضد التوحش والهمجية والمجازر والقتل والإبادة والعقاب الجماعي ومحاولات التهجير، وضد كل ما هو مخالف للطبيعة البشرية وللشرائع والقوانين. نعم، للقوانين. من بين مشاهد القتل والدمار والدماء والمجازر يقول: سنتناول المشهد من بعض زواياه وفي نقاط مختصرة. في زاوية الجذور المتأصلة يقول: الصمود الأسطوري لأهل غزة أمام آلة القتل الإسرائيلية وتمسكهم بالأرض وإصرارهم على البقاء يؤكد أن الجذور الأصيلة لا يمكن أن تجتث أو تقتل أو تموت، لأن روحها ليست في جسد، وإنما هي روح في جسد روح، روح متجذرة بجسد الأرض وبدن التاريخ وجسم الجغرافيا، فيستحيل اقتلاعها أو امتشاقها أو إخراجها. إن قضية أهل غزة وقضية أهل فلسطين هي جسد داخل روح، وليس فقط روح في جسد. فحتى لو تم انتزاع هذا الجسد من خلال الاحتلال والتدمير والاستيطان والاستيلاء على الأراضي وقطع أشجار الزيتون وهدم البيوت وتزوير التاريخ والسطو على الآثار وسرقة الثقافة والاعتداء على المقدسات، ستبقى روحه خضراء تنبض بالحياة والعزيمة والثبات. ومن زاوية بين ثقافة الحياة وثقافة الموت
قال الأستاذ فواز شوك: لم تتحرك آلة الحرب والدمار الإسرائيلية، أي لم تترك آلية الحرب والدمار الإسرائيلية، لم تترك شيئا في طريقها إلا وعاثت به دمارا وفسادا، من مستشفيات ومدارس ومساجد وكنائس وجامعات وأبراج ومباني سكنية ومراكز نازحين وأجهزة توليد الطاقة وخزانات المياه وسيارات الإسعاف، وحصار شمل كل شيء وقطع كل شيء عن أهل غزة إلا الهواء والكرامة، لأن الهواء خارج عن قدرة المعتدي، وأن الكرامة خارجة عن ثقافته. غير أن ثقافة الحياة في غزة ظلت هي الأقوى ثقافة، جعلت من كل فرد من أهل غزة مشروع تضحية من أجل البقاء في الأرض ومن أجل حياة الآخرين، متسلحين بالصبر والإيمان، مؤمنين بعدالة قضيتهم. ثقافة جعلت كل الطواقم والموظفين والمتطوعين يعملون تحت وابل القصف والقذائف، كل واحد منهم يترقب قذيفة قد تأتيه من وفي أي لحظة وبدون سابق إنذار أو استئذان. ففي لحظة توحش قد يصبح الطبيب جريحا أو قتيلا، وقد يتحول الجريح إلى مسعف لطبيبه، وقد يصاب الإعلامي ويصبح المواطن إعلاميا يصور جراحه. فهل هناك تضحية وشجاعة أعظم من ذلك؟ ويقول في عنوان فرعي الأستاذ فواز شوك: الإعلام رسالة وليست تجارة. كمية الكذب والفبركات الإعلامية التي شاهدناها في بعض وسائل الإعلام العالمية، خاصة الغربية، في تغطيتها لعدوان غزة، تؤكد لنا أن الإعلامي يفقد هويته الحقيقية عندما يتخلى عن الضمير وعن الصدق وعن الموضوعية وعن المهنية والأمانة، ويتحول إلى مقاتل مشارك في الجريمة وإلى شاهد زور يساعد في إخفاء الجريمة أو تحسين صورتها، فيتحول القلم في يديه إلى عصا، والميكروفون إلى فوهة بندقية، والشاشة إلى شاهد زور، والاستوديو إلى مصنع للكذب من أجل الكذب، لأن القلم تحركه الأصابع، والأصابع تحركها العقول والضمائر، والعقول والضمائر هي ما يميز الإنسان عن باقي المخلوقات. يا حبذا عزيز المشاهد، كما يقول الأستاذ فواز، يا حبذا لو يتعلم أشباه رجال الصحافة والإعلام الذين باعوا ضميرهم معنى الإنسانية، بمعنى ليتهم يتعلمون معنى الإنسانية والمهنية والصدق والشهامة من مدرسة الإعلامي الزميل الأستاذ وائل الدحدوح، الذي فقد زوجته وأطفاله في القصف الإسرائيلي، لكنه لم يستسلم للعدوان ولا للحزن، ولم يأخذ إجازة رغم هول المصاب، بل زاده المصاب إصرارا على الاستمرار في نقل الحقيقة وإكمال المهنة، ليقدم للبشرية أجمل نموذج في التضحية والشجاعة والصبر والإخلاص. لو كان وائل الدحدوح أمريكيا لنصب له تمثالا مكان تمثال الحرية. ويقول الزميل فواز في عنوان فرعي: شركاء ضد الإنسانية، إن اللجوء إلى الكذب والفبركات والاعتماد على السرديات المصطنعة والنظر بعين واحدة من قبل بعض قادة الغرب لما يحدث في غزة من جرائم ضد الإنسانية
وقيمها، يهدف إلى تحسين صورة الشر وتزيين وجه المجرم من خلال زخرفات من القول مليئة بالقطرسة والغرور والعنجهية والوقاحة والتحدي كذلك. وصلت إلى حد المباركة والمشاركة في الجريمة، متناسين أو متجاهلين أن الأقنعة المزيفة ومساحق التجميل والترقيع التي يستخدمونها لن تزيد وجه القاتل إلا بشاعة وقبحا كقبح مواقفهم، بل أشد. ولن يستطيع أحمر على شفاه، أي على شفاه وحش، أن يحجب الدماء الحمراء عن أنيابه. بايدن الذي لا يرى بعين الأخلاق ولا يسمع صوت الضمير، لكنه يتكلم بالباطل وبلغة المصلحة والهوى، يعيد إلى الواجهة السجل الأسود الطويل للإدارة الأمريكية في منطقة الشرق الأوسط، خاصة وقوفها الدائم ضد حقوق الشعب الفلسطيني، إضافة إلى نفوذها وهيمنتها على المنطقة العربية والعالم، وحروبها الدموية حول العالم الذي لم يأتي إلا بالدمار والخراب، ومن بينها حربها على العراق بحجة كاذبة هي وجود أسلحة دمار شامل، فدمرت العراق تدميرا شاملا وحولته من عراق الرشيد إلى عراق الطوائف. أما ماكرون الذي جاء مهرولا مثل غيره من بعض قادة الغرب ليقدم البيعة لنتنياهو على وقع القذائف التي تنهمر على أهل غزة، جاء محاضرا عن العفة بأسلوب عفو، هو نفسه ماكرون الذي يرفض أن يعتذر للشعب الجزائري عن احتلال استمر حوالي 132 سنة، قتلت فرنسا خلاله نصف الشعب الجزائري منذ عام 1830 إلى عام 1962، حيث بلغ عدد الشهداء 5,500,000 كما صرح بذلك الرئيس الجزائري. فخلال الثورة التحررية وحدها من عام 1954 وحتى عام 1962 قتلت فرنسا 1,500,000 شهيد، إضافة إلى جرائم أخرى. ورغم ذلك ما زال ماكرون وماكرون آخرون يحاولون خداع الناس بشعارات الحرية والحضارة، متناسين أن فرنسا هي من ساعدت الكيان الصهيوني في برنامجه النووي، وبالتالي حيازة القنابل النووية التي هدد بها وزير التراث الإسرائيلي أهل غزة الأبرياء. وفي عنوان فرعي قبل الأخير، انتصار الإنسانية لغزة، قال الزميل فواز: المشاهد المروعة لأشلاء الأطفال ومشاهد حرب الإبادة كانت كفيلة بإحداث هزة عالمية أساسها الضمير وعمادها الوعي، انعكست على شكل احتجاجات ومظاهرات في مختلف أنحاء العالم، حركها الغضب الرافض للظلم وللكذب ولسردية أصحاب السلطة والقوة والنفوذ والقرار والمال والمصالح في بلدانهم. وقد عبرت ناشطة بريطانية متضامنة مع أهل غزة عن طبيعة ذلك الحراك العالمي خير تعبير عندما حددت له هويته الإنسانية، وبالتالي جردت من يقفون ضده من الإنسانية عندما قالت: إنني أتضامن مع الشعب الفلسطيني لأنني إنسان. كلمات قليلة بسيطة لكنها ثقيلة في ميزان القيم والأخلاق، مؤثرة في ضمائر الأحرار. وأخيرا، الهزيمة الأخلاقية لإسرائيل ومن يقف معها، فعندما تملك السلاح وتفقد الضمير وتملك النفوذ وتفتقر للإنسانية، وعندما تملك القوة وتكره العدل وتملك القرار
وتعشق الظلم، وعندما تملك المال وتمارس الفجور وتملك الإعلام وتزاول النفاق، وعندما تملك الغذاء وتعاني من الخواء الأخلاقي، عند ذلك تتحول الدول إلى غابة وأصحاب القرار إلى وحوش، وعند ذلك الأبرياء إلى ضحايا، والمدن إلى أطلال، والقتل إلى لذة، وعند ذلك تتحول الدماء إلى أنهار والتدمير إلى تشفي، وعند ذلك يصبح قصف المستشفيات متعة وضرب المساجد والكنائس شهوة، وعند ذلك يصبح استهداف المدارس شهية، وقتل الأطفال نزعة وهوى. وستتشابه المعاني بين عالم متحضر وعالم يحتضر، وستتسع مساحة القبور وتنقص مساحة الحضارة والعمران، وتمحي مساحة الأخلاق وتضيق المساحة بين الوحوش والبشر. شكرا لك الأستاذ فواز شوق، رئيس مجلة الوسط الأسترالية هنا في مدينة ميلبورن بأستراليا. عنوان مقالته جاء: غزة أنين الإنسانية. وقبلها تحدثنا في شيء عن النقد أيها الإخوة والأخوات. وهكذا أصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة في برنامج مع اللغة العربية من قناة سلام الإعلامية المباركة. برنامج مع اللغة العربية يعده ويقدمه لكم أحمد شريف. تحياتي وتحيات الزملاء في الإشراف والإخراج الفني. حتى ألتقيكم في حلقة قادمة، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.